بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعالوا شوفوا أم مالك بقى عملت غدا ايه النهاردة عندها في البيت. عملت كفتة وعملت مكرونة بالوايت صوص. ما هي بتعمل أكل على قديم كده، ايه، ربع كيلو، معاها ربع كيلو لحمة مفرومة، ومعاها معلقة نشا، معلقة بقسماط، حبة بهارات، بصلة مبشورة، ودي طماطمية عشان تصبع بيها على مية البصل. وحاطة يعني بشرت كده حتة ليا صغيرة كده طبعا عشان تدي طعم الكفتة، انتوا عارفين. كل حاجة تضيف كل حاجة كده على بعضيها. بس هي ما كانش عندها بقدونس، هي كانت عايزة بقدونس، فشغال يعني. وهنا بتعمل مكرونة مع نص كيلو لبن، مع كده يعني أقل من نص كيلو مكرونة، معلقتين سمنة كده حلوين، لو عندك سمنة فلاحة يبقى أفضل، معلقتين دقيق. وهتعمل بقى اللي هي الصوص الأبيض بتاع المكرونة، كانت تحفة. معلقتين دقيق. أكل سهل وبسيط وجميل، واسلم ايدك يا أم مالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متنسوش يا حبايبي اللايك والفيديو صغير وياريت تسمعوه، حاجة سهلة وبسيطة، وبنحاول إن احنا نطلع كل حاجة حلوة للبنات الصغيرة تتعلم. كلنا بنتعلم من بعضينا، نفضل نتعلم لحد آخر يوم يعني. بس كده. هتضيف الحليب اهو على السمن والدقيق بعد ما يتشوح كده. المكرونة بالصوص الأبيض دي يا جماعة بتبقى جميلة وتحفة بجد. بس هتحط بقى طبعا مكعب مرق دجاج بدل الملح، وحبة فلفل اسود. أكل سهل وسريع وبسيط لأكل الصيف ده. الدنيا حر، واحد مش يبقى عايز حاجة خفيفة في الصيف يعني كده. حبة فلفل اسود بس. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اهي الكفتة بعد ما عملتها كلها كده ببعضيها وصبعتها، وهتحطها طبعا في الفرن. أكل سريع وبسيط. وادي المكرونة اللي هو البشاميل الخفيف بتاع المكرونة دي، اللي هي البشاميل الأبيض. بتاع الكفتة طلعت اهي، وتحط لها حتة فحمة كده تبقى أحلى كفتة في الدنيا. بس وحطت المكرونة اهي هتحط المكرونة في الصوص الأبيض ده، وحطت فيها جبنة بس المقطع مجاش، حطت حبة جبن فيها. وما شاء الله ألف هنا وشفا ليهم، وتسلمي ايدك يا ماما.